مرحبا بكم. بعد شوية نمشيو للدوحة نتابعوا وصول المنتخب الوطني التونسي وكيفاش كان استقباله من الجماهير التونسية. لكن قبل هذا نذكروا بالقائمة متاع 26 لاعب اللي باش يكونوا رسميا حاضرين ويمثلوا المنتخب الوطني التونسي في مونديال قطر. خاصة القائمة دي شهدت استبعاد سعد بقير اللي كان متواجد مع المجموعة في الاستاج الأخيراني في السعودية. 4 حراس مرمى: أيمن دحمان، البشير بن سعيد، أيمن المثلوثي، معز حسن. في الدفاع 9 ملاعبية: وجدي كشريدة، محمد دراجر، علي العابدي، علي معلول، منتصر الطالبي، ياسين مريح، ديلان برون، نادر الغندري، بلال العيفة. في وسط الميدان 7 ملاعبية: عيسى العيدوني، الياس السخيري، غيلان الشعلالي، محمد علي برمضان، الفرجاني سيسي، حنبع المجبري، ونيس بن سليمان. في خط الهجوم 6 ملاعبية: يوسف المساكني، وهاب الخزري، سيف الجزيري، نعيم السليتي، طه ياسين الخنيسي، وعصام الجبيلي. هذم 26 اللي باش يمثلوا المنتخب في المونديال. المنتخب وصل للدوحة، ما عندوش برشا، كل التفاصيل نتابعوها عند مبعوثنا الخاص للدوحة محمد علي العرفي. ومحمد علي مرحبا بك. مرحبا بيك فهمي، مرحبا بالناس اللي يسمعوا فينا الكل. إذن كما قلت بعثة المنتخب الوطني التونسي حاليا دخلت المقر الإقامة متاعها في العاصمة القطرية الدوحة، الحقيقة وسط أجواء جماهيرية مونديالية أكثر من العالمية. الجماهير التونسية حاضرة بأعداد غفيرة لشحذ الهمم ولتشجيع المنتخب الوطني التونسي الأكيد، وأنه شحنة معنوية هامة للمنتخب الوطني التونسي، والنشيد الوطني التونسي يعلو في سماء الدوحة. الأعلام التونسية كذلك ترفرف عاليا في سماء كأس العالم، وكرة القدم تثبت من جديد وأنها فعلا فينا الشعوب والتي تجمع الشعب التونسي رغم الاختلافات. طبعا فرحة كبيرة في صفوف الجماهير، نتمناه الأكيد وأن الفرحة تتواصل في الملاعب من خلال نتائج المنتخب الوطني التونسي. نذكروا فهمي وأنه بعثة المنتخب الوطني التونسي كان متواجد فيها الملاعبية اللي كانوا موجودين في التربص التحضيري في مدينة الدمام السعودية، كذلك بعض الملاعبية اللي ينشطوا في الدوريات الأوروبية التحقوا تباعا هذا المساء وهذا الليلة بنزل إقامة المنتخب. طبعا الأجواء كما قلت فهمي ممتازة. الجماهير التونسية صنعت الفرجة وصنعت الشو، وحتى حسب شهود العيان هنا يقولون وأنه إلى حد الآن المنتخب التونسي حظي بأفضل استقبال، والجماهير التونسية استقبل تونس على الوجه الأمثل. فهمي نعرفوا مليح 35 ألف تونسي موجودين في العاصمة القطرية دوحة، بالإضافة إلى 10,000 تونسي كذلك باش يجيو خصيصا لمتابعة مباريات المنتخب الوطني التونسي. طبعا الناس يسمعوا فينا ممكن يتابعوا البث الحي والمباشر لوصول المنتخب الوطني التونسي إلى نزل إقامته في العاصمة القطرية الدوحة. يعطيك صحة دالي على التفاصيل هذه الكل. احنا ديجا الصوت قاعد يوصل بالكدا اكيد المستمعين، ونحييو كل الجماهير التونسية اللي باذله مجهود كبير برشا من قلبها فرحانة بالمنتخب الوطني، ونحييو المنتخب ان شاء الله. واجواء اكيد باش نكملوا نعيشوها ان شاء الله تباعا وقت اللي يقرب المونديال وتقرب المشروع لمنتخبنا الوطني التونسي. تعيينات حكام المقابلات المتأخرة من الجولة السابعة من البطولة غدوة من 9:30 في الجولة الأولى. هلال في المجموعة الأولى هلال الشابة يواجه نادي الصفاقسي الحكم عامر شوشان. في المجموعة الثانية نادي الإفريقي يواجه الأولمبي البيجي الحكم بديس بن صالح. والاتحاد المنستيري يلعب ضد مستقبل الرجيش الحكم صادق السالمي. الترجي باش يلعب مباراة ودية ضد الرجال البيضاوي نهار 26 نوفمبر في مراكش في إطار تربص مغلق باش يعملوا الترجي بداية من الأسبوع الحالي في المغرب. كانت هذه 3 نشراتنا الرياضية لليوم، تقع على السيت مزيكا فام.